الو الو. الو، ايوه مين؟ ايه يا حوده، ازيك حبيبي؟ مين حضرتك؟ ايه ده، ايه الهبل ده؟ ايه مش فاهم. انا بيبي. ازيك حبيبي، عامل ايه؟ انت مين بقى؟ بيبي. مين معاك؟ مين انت؟ يعني لا مش عارفه انت مين. انا مرات البيبي. مين انت بقى؟ مرات البيبي؟ اه انا مراته. مرات مين يا حبيبتي؟ النمرة غلط يا استاذة. مرات محمود. مرات محمود مين؟ مش حضرتك ايات؟ اه انا ايات. طيب انا مراته التانية. اهلا وسهلا. انت مراته من امتى بقى ان شاء الله؟ من سنتين او اكتر. هو حضرتك تعرفيني انا؟ انت متجوز يا محمود؟ حضرتك تعرفيني؟ طبعا. انت تعرفيني هتهزر منين يا لو محمود سمحت؟ ولا ايه؟ ما دام عرفت خلاص. مين اسمك ايه حضرتك بقى؟ طيب؟ اسمك اسم ايه؟ حضرتك ايه؟ رحاب. هي كده اسمك ايه؟ رحاب. قفل. مين دي اصلا وايه ده؟ بجد الله يكون في عونك بجد. مين دي اصلا ومعلش هو ده برنامج ايه؟ انا مش فاهم ولا ايه دي؟ مين دي؟ هو كان مسابقات وانا عمري ما ولعب. كتبت على تليفوني بيبي وحاجات كده، لان انا بسيب التليفون ببقى عارف ان هي تفتحه حتى لو يعني لو الامر اللي انتوا بتتكلموا فيه ده مظبوط. انت عندك كذا خط. الو. ايوه مين ايه حضرتك؟ محمود؟ مين حضرتك؟ مش عارف انا مين ولا ايه؟ انت هتمثل؟ لا والله. عشان هي قاعده جنبك يعني ولا ايه؟ مين حضرتك؟ مين حضرتك؟ انا ما اعرفش انا حضرتك. رحاب يا محمود، انت بتهزر، انا مراتك. يا نهار اسود. مين يا فندم؟ رحاب يا محمود. انا رحاب. انت مش يعني حضرتك رحاب؟ ولا ايه؟ هو انت هتقول كنت ده عشان عارفة هي رحاب دي؟ جنبك. طب معلش حضرتك هي رحاب دي يعني؟ مش هو؟ انا رحاب طبعا. هو حضرتك بتشتغلي ايه؟ هي رحاب بتشتغل ايه؟ يا هو ايه ده؟ ايه الاسئله الغريبه اللي انت بتقولها ايه دي؟ ده انت بتقول اي حاجه يعني. صوتك بيقطع على فكره، انا مش سامعاك. اقسم بالله ما ألو؟ مش قادره اصدق. ايوه انا بس سامع يا حضرتك حبيبي كويس. ألو؟ انا سامع حضرتك كويس. الكلام ده مش مظبوط ولا اعرف عنها حاجه دي اصلا. انت بجد ما شفتش بجاحتك. لو سمحت مش عايز يعني الموضوع ده انا في بكلم طلاق يا حضرتك. محمود، ها؟ في طلاق. لا طلاق ايه؟ تمام؟ بس صلي على النبي يا ايات. عليه الصلاه والسلام. صلي على النبي. انك هو متجوز. راجل خاين، متجوزه من اه. سنتين. وكذاب وبجح. لو سمحت مش عايز غلط لو سمحت. هتعملي طب ايه؟ ولادك طيب؟ خلاص. يا جماعه لو سمحتوا بعد اذنكم، ما ينفعش يا جماعه، اصلا اللي بيحصل ده ما ينفعش الالفاظ دي.